السلام عليكم، معكم نذير من الجزائر. هذا أول فيديو لي في الشانل تحت اسم The Clouds. لذا سوف أقوم بتعريف المحتوى الذي سوف أقدمه في قناتي. سوف يكون موضوعها عن تربية الحيوانات وكل ما يخصها بشكل عام، لكن سوف أركز كثيرا على الحياة الكلاب والطريقة الصحيحة لتربيتها وعنايتها. فمثلا كيف تدرب أو تروض كلبك على حمايتك أو الهجوم أو الطاعة، وما هو النظام الغذائي الذي يتبعه منذ ولادته حتى آخر حياته. لذا إذا أعجبكم المحتوى اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس ليصلكم